السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وعافية يا ربي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله كلكم بخير وصحة وعافية. اليوم راح اسوي وياكم فطائر عجينة كلش حلوة وقطنية، ونفس العجينة تنفع يعني تسوونها بيتزا، فطائر، خلية نحل، نفس العجينة كلش سهلة وبسيطة، والحشوة همين اقتصادية وحلوة. انتو كيفكم الحشوة، يعني حسب مزاجكم شنو تحبون تسوونها. انا سويتها كلش حشوة بسيطة وسريعة، مكعبات بوتيتا مثل ما شفتوا قليتها، وضفت لها معجون، وضفت لها ملح، وضفت لها ماجي powder، ماجي دجاج. وهنا عندي جبنة وضفت لها نعناع وزيتون، حسب اللي متوفر عندكم. إذا تردون تسوونها بصدر الدجاج أو باللحم، كيفكم اللي متوفر عندكم. وهذه الفطائر همين تنفع للمدارس، جايتنا مدارس همين تنفع، كلش حلوة وسريعة وما تاخذ وقت. أنا العجينة ما صورتها لكم، لأن هي يعني عجينة البيتزا أو الفطائر يعني كلش سهلة، بس ما شاء الله صارت كلش حلوة العجينة، صارت من الداخل يعني شلون قطنية وهشة وكلش حلوة. هسه بالبداية راح أسوي هذا الشكل، شلون الشكل البيدة التركية، نفس شكلها. وسويت فطار مدورة وضفت لها زيتون، وانتو كيفكم الإضافات اللي تحبونها. تقدرون تضيفون جبن وزعتر إذا ما يعني تحبون تخلون النعناع. أنا ما متوفر عندي الزعتر. وهمين على هذا الجو الحار ما شاء الله العجينة بسرعة تختمر، ما طولت، بين ما سويت الحشوة هي كلش اختمرت. تقدرون تضيفون حبة سودة للعجينة هم تعطيها طعم كلش طيب. أوقات أنا من أسوي بيتزا أضيف العجينة حبة سودة. تقدرون تسوون الفطائر يعني تلفونها أو تسدونها، يعني مو إلا مفتوحة نفس هسه اللي أنا سويتها، تسوونها على شكل مثلث أو شكل حلزوني أو نفس الصمونة، كله يصير. حشوة ما تفطر هم يعني إذا تقدرون يعني تحبون تسوونها، مو الا مالت يعني بوتيتا، او مثل ما متوفر عندكم صدر دجاج او لحم، تقدرون تسوون مال تفطر همين تصير طيبة. هذه الاشكال اللي انا سويتها. كيلو طحين ما شاء الله طلع لي كمية خير من الله، يعني شوية حجمهم كبير هذولي، اذا تسوونهم بعد اصغر لا راح تصير كمية كلش كبيرة. صراحة ادخلهم للفرن. شوفوا هنا بعد ما طلعتهم من الفرن، ما شاء الله العجينة شوية تضاعف حجمها وصارت كلش طيبة وهشة، ومن داخل عجينة كلش حلوة. شوي واحد يمل من الشغلات كلها مقليات مقليات، واحد يحب يغير. هاي المعجنات كلش حلوة، والجهال أنا عندي كلش يحبونهن. صح شوية مرات واحد جو حار وما له خلق يشتغل، بس هذه الشغلات كلش حلوة وسهلة وسريعة. إن شاء الله عجبكم الفيديو، وفي حفظ الرحمن ومع ألف سلامة. لا تنسون اللايك والاشتراك والدعم للقناة.